الجهر بالمعصية في حد ذاته مثال، يعني اللي هيجي يخطب أختك دي هيشوفها ازاي؟ يعني مع احترامي دي، يبقى اللي هو يعني جاي يتقدم لاختك ده هو مش عارف، هو مدرك هو شخص طبيعي ولا هو في دماغه حاجة. هي دي وجهة نظري. ان انت بتعمله ده طبعا لا يمت الى الرجولة بصلة، يعني اللي انت بتعمله ده شذوذ، اللي انت بتعمله ده ما ينفعش يدخل اي بيت اي حد مسلم. ولو انت مسلم اللي انت بتعمله ده انت متقبله ازاي؟ امال لما انت تخطب وبتعمل مع اختك كده يعني هيعمل ايه مع خطيبتك؟ فيديوهاتك بتدخل كل البيوت، فيعني ممكن تصادف اخت تشوفها اخت اي حد تاني، فالموضوع هيبقى مش لطيف. معلش، لو تطلع تحسن اللي انت بتعمله ده، فهو ده مش انتقاد على قد ما انا طالع بحاول ان انت تغير اللي انت بتعمله ده، لان اللي انت بتعمله ده مش لطيف خالص، ومش لطيف على قلبي، مش لطيف على قلب اي حد. وحاول تراجع نفسك، لان دي مش رجولة. اللي انت بتعمله ده مش حاجة كويسة. اللي انت بتعمله ده بيضر جدا